بصارة براجة تقرأ الطالع وتكشف المستور. لربما ظننت أن هذه النداءات لن تجذب إلا البسطاء، أو هي بعض ترهات علوم أكل عليها الدهر وشرب، عندما كان الأباطرة والملوك لا يشنون حربا ولا يعقدون حلفا أو سلما قبل أن يسألوا العرافين ويلعقوا أيديهم. فإن كنت تعتقد أن أمر المنجمين والعرافين انتهى هنا وبهذه البساطة، ما عليك إلا أن تتابع هذا الفيديو بعد أن تشترك بالقناة وتفعل زر الجرس لترى بعض عجائب أدوار عرافي اليوم في الحرب الروسية الأوكرانية وتأثيرهم على الرأي العام وحتى في مراكز صنع القرار، بعد أن طالت الحرب وتعددت التكهنات والتحليلات حول من سينتصر فيها، حتى وصل الأمر حد افتتاح مراكز ومدارس وأكاديميات يديرها مشاهير العرافين، بينما يحمل الناس من علية القوم والساسة حتى بسطائهم المال إلى العراف فيخبرهم بمآلات هذه الحرب وماذا ينتظر العالم بعدها، لتدور رحى معارك من نوع آخر بين المنجمين الروس والأوكران في وقت تلتحم جيوش البلدين منذ أشهر على الجبهات. فما الذي يتنبأ به منجم الروس؟ وعن أي مصير لبوتين يتحدث عراف أوكرانيا؟ نبوءات: بوتين سيد العالم. هذا الرجل لم يعد كغيره من الرجال في روسيا، لاسمه وقع كبير وهيبة أين محل. إنه العراف كونستانتين دراغان، الذي كان في الأمس يقدم نبوءاته لمسؤولين ووزراء ومصرفيين أوكرانيين، إضافة إلى مسؤولين في أجهزة المخابرات الأوكرانية، على اعتبار أنه منحدر من إقليم دونباس، لكنه موال لروسيا حتى العظام على حد قوله، ما حدا به السفر إلى موسكو بعد سقوط النظام الموالي لروسيا ووصول حلفاء الغرب لحكم كييف في عام 2014. وبعد 5 أعوام اكتسب شهرته في موسكو منذ تنبؤه بحصول جائحة كوفيد-19 قبل حلولها بأشهر. وفي وقت كانت كل روسيا تعتقد أن حرب جيشها بأوكرانيا نزهة، كان دراغان أول من تنبأ أن الأمر سيطول أكثر مما يعتقد الجميع. لكن هذا العراف الذي بات أشهر من نار على علم يرى اليوم أن روسيا ستصبح مركز العالم بعد انتهاء الحرب، ولن يتحقق حلم الغرب بتحويلها لدولة منبوذة، بل ستصبح روسيا على حد تنبؤاته قبلة لكل دول العالم. ما ادعاه دراغان من تنبؤ علم الغيب تجاوز هذا، ليؤكد أن نهاية وخيمة تنتظر الرئيس الأوكراني فولوديمير زيلينسكي، بل وسيكون آخر رئيس لأوكرانيا بحدودها الحالية. ولم يخفي العراف دراغان في تصريحات لوسائل الإعلام أن حساباته عبر مواقع التواصل الاجتماعي تتلقى كل يوم سيلا من الأسئلة، جلها تتضمن مخاوف من تعرض موسكو للقصف. ومع تنامي شهرة هذا العراف وإقبال الروس على التنجيم عموما، تضاعف عدد طلاب مدرسة دراغان في علم التنجيم الكلاسيكي منذ بدء الحرب، وباتت تضم نحو 200 طالب، بينهم طالبة بمدرسة دراغان بدأت شهرتها تتسع كعرافة أيضا، وتدعى آنا ماركس، إذ تقول إنها تأخذ من النجوم بالسماء منطقا للأحداث التي تسجل على الأرض. أما العرافة الروسية إلينا كوروليفا اشتهرت أيضا نتيجة تناقل توقعاتها بانتصار كبير لبوتين بين سكان سانت بيترسبورغ. وبحسب نبوءات المنجمة الستينية كوروليفا لوسائل الإعلام، فإن الكارثة العالمية ستشتد في سبتمبر، لكن روسيا ستخرج منها مستقرة ومزدهرة. ولا يفوت العرافة كوروليفا التباهي دائما بتضاعف عدد زبائنها لأعداد كبيرة جدا منذ بداية الحرب الأوكرانية في 24 من فبراير. وبالعودة إلى الماضي، يبدو أن نبوءات العرافين الروس اليوم لا تختلف كثيرا عن نبوءات العرافة البلغارية الشهيرة بابا فانغا، حيث تنبأت بحسب تقارير إعلامية غربية قبل عشرات الأعوام بمستقبل الرئيس الروسي فلاديمير بوتين دون أن تذكر اسمه، حيث رأت أن رئيس روسيا سيكون سيد العالم.
حيث توقعت بابا فانغا في مقابلة عام 1979 بأن روسيا ستهيمن على العالم، وأن أحداً لن يستطيع إيقاف روسيا ومجد قائدها رغم وقوع الكثير من الضحايا في حرب روسيا مع جيرانها. كما قدمت تنبؤاً مخيفاً بشأن الحرب العالمية الثالثة والاستخدام المحتمل للأسلحة النووية وموت الملايين جراء ذلك. ويبدو أن كثيرين يميلون لتصديق نبوءات بابا فانغا حتى ممن لا يؤمنون بالتنجيم والتبصير ورؤية الغيب، لأن وسائل إعلام ما زالت تروج إلى أن بابا فانغا التي توفيت قبل 25 عاماً في عام 1996 عن عمر يناهز 84 عاماً قدمت نبوءات كثيرة تحقق بعضها، ومن بينها تفكك الاتحاد السوفيتي وانفجار مفاعل تشيرنوبل وخروج بريطانيا من الاتحاد الأوروبي وأحداث 11 من سبتمبر في أمريكا وموجات تسونامي المدمرة في تايلاند. وقد أنتجت ستيب نيوز عملاً خاصاً عن هذه العرافة يمكنكم مشاهدته على القناة. عراف زيلينسكي. على الطرف الآخر في أوكرانيا لا يبدو الحال أفضل من حيث ارتفاع أسهم المنجمين والعرافين ولجوء الساسة والعامة إليهم لمعرفة مصير الحرب التي طالت بشكل فاجأ حتى الأوكرانيين. إذ يؤكد المنجم الأوكراني فلادروس الذي ازداد ظهوره الإعلامي خلال الحرب أن مرض فلاديمير بوتين سيقتله قريبا ولن يصمد بعد مارس 2023. كما حصد فيديو للمنجمة الأوكرانية الشهيرة أنجيلا مليون مشاهدة بعد أن قالت فيه إن زحل في فلك روسيا ضد أورانوس الموجود في فلك أوكرانيا، قبل أن تعتبر أن حركة النجوم والكواكب تشير إلى نصر أوكراني قريب، مع ارتفاع كبير بشهرة ورصيد الرئيس الأوكراني زيلينسكي. ووفقا لتصريحات منجمة أوكرانية أخرى تدعى أولينا أومانيتس، فإن أسئلة الأوكرانيين تتركز حول معرفة احتمال وقوع حرب نووية، كما أن كثيرا من الأوكرانيين باتوا يرهنون بقاءهم في البلاد من عدمه بيد العرافين الذين يخبرونهم إن كانوا في خطر أم في مأمن هم وأحبابهم وعائلاتهم حتى نهاية الحرب. ويقف في صف المنجمين الأوكران العراف الصيني هوانغ روي، الذي خرج من خلال دراسته لكتاب تنجيم قديم يسمى كتاب بيجينغ وإجراء حسابات فلكية بناء على طلاسم هذا الكتاب بأن انتصار كييف على ما أسماه الغزو الروسي حتمي، ورأى أن أوكرانيا حاليا هي في ليل حالك الظلمة لكنها على أرضها وستنتصر في النهاية. وأنت هل تصدق كلام العرافين والمنجمين أم أنك مثلنا تعتقد أنهم كذبوا ولو صدقوا؟